كوكو لي شيري، مرحبا بكم في فلوق جديد عندي على القناه، ومرحبا بكاع المشتركات اللي يلاه التحقوا بنا على القناه. كانت عطله عليكم شي شويه باش كنحط لكم لي فلوق باسكو راه كنت اون فاكونس راكم عارفين، وسافا بخي ان بو بلوس دو طون باش نرتاح شي شويه وندير المونتاج راكم عارفين. المهم هادشي بلا بلا راكم عارفينها. الوغ اليوم سي ان نوفو ولا اون نوفيل ديستيناسيون ان شاء الله. انا في مراكش، جو فيان داريفي لوتيل وقلت غادي نهضر معكم ونبداو لو فلوق من هنا. الوغ ما بين الحسيمه ومراكش درنا ان بتيت اسكال سي اون بو دير في تطوان وكابو باسكو كانوا لي بارون ديالي تما وكانوا لي بارون ديال راجلي تما. دونك اون بروفيتي واحد دو جور استراحينا و اون ميم طون شفنا لا فامي، وعاد اون ريبري لا روت فيغ مراكش. راكم عارفين من الحسيمه لمراكش سي با فاسيل، دونك سا نوزا بيرمي اننا نصبنوا حوايجنا ونستنشقوا شويه الراحه ديالنا. الوغ اليوم يلاه وصلت قلت لكم يلاه حطينا الباجاج ديالنا وقلت غادي نهضر معكم ونبداو لو فلوغ من هنا. دونك ما حد لا شومبر مازال مقاده، مازال ما قصنا فيها حتى شي حاجه. يلاه جا الباجاجيست حطنا لي باجاج. ندير لكم ان بتي تور باش تاخذوا نتوما اون ايدي على لوتيل. جو سي كو هاد لي زانفورماسيون كيعجبوكم. كتسولوني بزاف فين كان ريزيرفي لي زوتيل سور Booking, c'est le site qui fait la majorité de la réservation des hôtels, et les prix ils peuvent augmenter comme ils peuvent baisser du jour au lendemain. Donc خصكم تبقاو تقلبوا تكونوا على القرار الصراحه. دابا ريزيرفينا هاد لوتيل كان بان بري بون شويه ريزونابل. لو لوندومان لقيت لو بري ا اوغمونتي ولا ا دوبلي. دونك فو فيت اتونسيون. بعض المرات كندير كاع لانولاسيون فاش كنلقى لو بري هبط وكنعاود ندير لا ريزيرفاسيون ا نوفو. دونك فوالا سي سور بوكين. غير كنبقى كنقلب مره هكا مره هكا نتوما وزهركم. فوالا دونك بلا ما نطول عليكم نديرو بعدا لو تور د لا شومبر لو طون لي نوجد انا راسي باش نمشيو نخرجوا. جو بونس اليوم غادي يكون تكون جورني عاديه ما كاين اوكان بروغرام. لو طون اللي نرتاحوا شي شويه وندوروا شي شويه في مراكش. يمكن غنمشيو جامع الفنا ونشوفوا ان بتي كوان فين نتعشاو وهذا وصافي. دونك يلا ندير لكم بعدا لو بتي تور. فوالا الوغ سا سي لونطري. ا غوش كاين ان دريسينغ فين حطينا لي باجاج ديالنا. بون مازال ما حلينا حتى شي حاجه. هنا ان بتي كوفر هنايا تليجه صغيره. فوالا الوغ اون فاس كاينه لا سال دو بان. فوالا une petite salle de bain sympa. المهم داكشي نقيقي. un miroir, le sèche-cheveux, voilà, assez de serviettes et les toilettes. فوالا دونك تنخرجوا. هنايا ان بتيت اسباس بيرو. دوماج ما كاينش ان ميروار هنا. باغ كونطخ كاين اون فاس هنايا وهادي انا. كوكو. فوالا وهنا كاين لو لي. واحد المخده راه ضرمت ليه. فوالا سي تري تري سامبل. فوالا هنا كاين واحد لا توت بتيت طابل لو بغيتي تكتبي شي حاجه ولا تاكلي ولا هذا. et une vue sur jardin parce qu'il y a plus de disponibilité على la vue sur la piscine و حتى لا تيراس ما بقاتش. صافي هذه هي لا شامبر. دونك نوجد راسي ونرجع معكم. صباح الخير. اليوم سي لو لوندومان. ما عاودتش شفتكم ملي قلت لكم البارح غادي نخرج باسكو لا كاميرا ديشارجات. ومشينا ضربنا غير دويره في كيليز ونا بخي ان كافي في واحد القهوه تما ورجعنا بحالتنا باسكو كنا عيين هكا. وعرفتي كانت الطريق راكم عارفين شدينا الطريق في النهار وكانت طنطينه ديال الشمس. الوغ اليوم يلا فقنا لبسنا حوايجنا. بون ماشي حوايج غير هاد لو تيشيرت غوب اللي كان يجيني ساهل وصافي. غادي نفطروا عاد ابخي نشوفوا شنو نديرو. دونك خليكم معنا باش ندوزو معنا هاد لا جورني ان شاء الله في مراكش. جمعت شعري. وليت كندير له غير هكا باسكو كنتخشى في لابيسين. راه ما عندي لاش نطلقوا ولا شي حاجه. ولبست هاد لاغوب هادي راه ديجا كنتو شفتوها في الصيف الفايت يمكن في الفلوق ديال بليونش. الناس اللي مخيمين في الشمال خصكم تمشيو تشوفوا البحر ديال بليونش. غنخلي لكم لو فلوق فين درت فيه لا بلونجي وبزاف ديال الحوايج بزاف ديال لي زاكتيفيتي. نخليو لكم اون بار دانفو.
وكاو بغيتو تشوفوه. فوالا دونك كتجي طويوله وهكا دايره من الظهر، فوالا طويله فريمون طويله. صافي جو سوي بريت. وهزيت هاد السويك هذا كندير فيه الفويطات و لي برودوي ديال لا بيسين ولا ديال لا بلاج. ودابا ديريكسيون لا بيسين. حنا جينا لا بيسين ولكن il fait pas vraiment chaud، مازال الحال يلا العشرة ديال الصباح، 10 ولا 10 شي حاجه. مازال ديك الطنطينه ديال مراكش ما سخناتش. البارح شفنا في لا ميتيو نورمالمون اليوم غتكون 40 تخلعنا، الوغ كيل في ان بو فري، مكاينش الصهد بزاف بزاف. Voilà chérie, donc j'ai la salle de gym, on va faire une petite séance de sport activer شويه باسكو مشينا لا بيسين درنا واحد العويمه وجانا البرد، باقي ديك الطنطينه ما جاتش و كنسمعش راسي اش كنقول في راسك قص. دونك on va faire une petite séance de sport، نسخن شويه وعاد après direction la piscine. دو سبور. عرقنا شي شويه، المهم خدمنا شي شويه باسكو في الحسيمه كنا لاكتيفيتي فيزيك كانت عندنا زعما حنا كنقلبوا على البحور وداكشي باسكو العكابي وكنطلعوا وكنهبطوا. دابا سي لو طون باش ندير شي شويه ديال لو سبور باسكو ما كاينش سينو ما غاديش نديرو هنايا، حيت عندنا غير لا بيسين ولا الشامبر ولا مشينا شي كوا هنايا في مراكش وصافي. دونك دابا نمشيو نتبوزاو شي شويه في لا بيسين. فوالا لي شيري، المهم طلعنا من لا بيسين جانا الجوع غنمشيو نتغداو. دونك لبست حويجاتي، درت المهم شفنجه هنايا، خرجت واحد لا بتيت ماش ولبست هاد البيسه هادي خفيفه، ان جين و ان بتي او. زيت هاد ساك بانان كيجيني خفيف صراحه مع كلشي. صافي وسندها في رجلي. دونك غادي نمشيو لجامع الفنا، الكافي لادريس، جو بونس راكم ديجا كتعرفوه بزاف. كافي ريستورون جو بونس. وهانتوما معايا او ميم طون غادي نديرو دويره في جامع الفنا. و جو بونس انا ما خفت نكذب نمشيو لجاردان ماجوري اللي بقى لنا الوقت، ما بقاش غنخليوه حتى لغدا ان شاء الله. دونك ليتس جو. خرجنا دابا 34 دوغري يتفي والحاره المفرطه عرفتي. اون ابدا بو نطلعو للطوموبيل حيت فريمون الصهد بزاف الا طلقنا باكلين. ونورمالمون اليوم غتوصل 40، دونك 34 ونص وكنتسناو 40 كيفاش غتكون. دونك نمشيو نتغداو بعدا. الا جانا فريمون الطنطينه ديال الصهد غادي نرجعو لا بيسين حيت سي با بوسيبل امبوسيبل تمشي في هاد الحراره هادي.
بارtir ديالنا في لادريس اللي كاينه في جمال الفنا. جو لا كونساي صراحه باسكو الماكله ديالها زينه بزاف بزاف. فيها لي ساندويتش لي بات اي حاجه بغيتوها. دونك البارح جلسنا في لادريس اللي في كيليز سان كافي تا هو ريستورون. دابا جينا لهذا اللي في جمال الفنا. صافي دابا شويه غنمشيو نرجعو لابيسين باسكو فيه ايبر شو امبوسيبل زعما تبقى في هاد الوقت حتى سايبه الحال شويه عاد. Et voilà, nous sommes dans la deuxième chambre. Bon, c'est pareil, il y a l'entrée, le dressing en face, la salle de bain la même que l'autre, un grand miroir هنايا, voilà. En face, هنا فين كنت حاطه مكياج ديالي. هنا لو لي. اي حاجه وحده اللي زايده سي هنايا. دونك حاجه وحده اللي زايده سي هاد لا بتيت تيراس فين نبقاو نشرو فوالا هما لي مايو ديالنا دونك باقيين فاسقين خصني نشرهم. Il fait hyper chaud. Et on a une vue sur piscine ولا الشارع. Voilà donc هكا سي ميو صراحه و حتى لا الشومبر جات مفجه شويه. هنا لا بتيت روب ديالي باش غادي نخرج دونك جو سي اون تران دو مابريتي باش نخرجوا دونك نوجد راسي ونعاود نرجع معكم. هنا فوالا هاي المكياج هو هذا. لبست اون توت بيتيت روب روج مع هاد لي صوندال ديال شين. ديجا باسيت واحد لا كوموند ديال شين ديال سي خصني ندير لكم لي زارتيكل اللي شريت من عندها وصافي. ودابا هنا خارجه. باش نبدا باسكو اليوم سي لو troisième jour عندنا في مراكش. اليوم ما فلوغيتش ليكم نهائيا باسكو كانت في درجه الحراره 40 ونص تخيلوا معايا. دونك شنو درنا الصباح فطرنا مشينا لا سال دو جيم اللي كاينه في لوطيل. ابري مشينا جورني بيسين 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 حتى جانا فريمون المود ديال الجوع وقلنا اجي نبدلو شي شويه باسكو كتملي شي شويه في لا بيسين. خرجنا نمشيو نتغداو ايور. مشينا تغدينا في كاي اف سي. عرفتي غير داك لو طون اللي مشينا نتغداو في كاي اف سي ورجعنا الحراره المفرطه تنطينا فريمون. شابو على لي غارديان على الناس اللي خدامين على العساسه على الناس ديال السيكوريتي فريمون واحد الحراره انكرويابل. ميم العيالات زعما اللي كنقول كيفاش كيخرجوا يتغداو ويرجعوا لدارهم في هذه الحراره. العيالات لابسين دايرين لي غون ودايرين بريسك مغطين وجههم وداكشي على الشمس باسكو فريمون سي انكرويابل واحد الحراره مفرطه. ما كناش حاسين بها باسكو كنا في لابيسين. مي فاش خرجت ورجعت عرفت فريمون بالنعمه اللي عايشه فيها هاد لو جور هذا. المهم ربي معاهم وصافي. وهذه دابا شحال في الساعه؟ عندك عندنا 9 قسمين. الوغ حنا دابا يلا خرجنا يلا اون ديسيدي نخرجوا. فاش رجعنا قلت لكم من الغدا بقينا غير في لابيسين فريمون ما درنا حتى شي حاجه اكسيبسيونيل. اليوم جورني ديتونت ا 100%. فوالا ما درنا حتى شي حاجه جورني ديتونت. ودابا يلا كنوجد راسي قلت خصني نهضر معكم ونقول لكم او موان الابديت ديال هذا النهار هذا.
فوالا دونك غنوجد راسي وبغيت نهضر لكم على كلكو برودوي اللي شريت ديرنييرمون. الوغ شريت هذا من عند فلورمار ديال لي بور، جو سي با واش وريتو لكم ولا لا. هذا كيسد لكم دوك المسامات اللي عندكم واسعين. بون انا كندير غير في هذا القنيت هذا باسكو عندي شي شويه هنايا. وخديت ليكران سولير كنت قلت لكم باش تنصحوني وداكشي. المهم قلبت على الانترنت ولقيت لو بلو ريكوموندي سي سولوي سي 8882. هذا راه معروف بزاف. كاين لي تانتي، انا خديت تانتي، وكاين اللي ما فيهش لا تانت كاع بلون عادي وخديتهم من لا فارماسي بريسك شي 200 درهم. il couvre très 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 bien. هو ثقيل شي شويه مي هذيك التقوليه هي اللي كي كونفيرم ديك انه فريمون il couvre. يعني فاش كديريه كتحسي انا الشمس راه ما غاديش تقيسك لوجهك. فوالا شنو خديت اخر، شنو كنت باغا نوريكم، فين هو هذاك هذا هذا ديجا وريتو لكم جو بونس. هذا il est bien mais c'est pas un bronzer. bon انا جاني c'est un protecteur plus qu'un bronzer. و فوالا دونك باش كنبغي نتبرونزا كندير هاد الويل دو مولوي. هادشي اللي بغيت نبارطاجي معكم. و جي شونجي لو شامبوان ديال شعري باسكو كنت دايره تانينو، وهذاك شنو سميتو كريم شي حاجه. قالت لي واحد البنت في لي كومونتير انها جرباتو وطيح لها الشعر ديالها. اي فريمون تخلعت دونك على بوبيل. وشريت واحد اخر نجيبو باش نوريه لكم. الوغ هاد لي برودوي خديتهم فريمون قبل ما نسافر دونك جبتهم معايا. خديت هاد الديو ديال ايف روشي اللي كتعجبني بزاف بزاف. سي بريسك ان بارفان ديال ايفيدونس. الا كانت عندكم البارفان ديال ايفيدونس ديال ايف روشي سي لا ميم شوز، زوينه بزاف. اللي كيعجبني فيها سي كو ما كتخليش ديك البيوضيه، فهمتوا؟ بحال بارفان. الوغ لو شامبوان اللي خديت كنت باغا ناخذ ديال لوريال حيت كنت ديجا مجرباه وكان عجبني بزاف. مي لوريال قال لك فاش مشيت لي بارفومري عطاني زعما سي سون سولفات مي ما مكتوباش فيه. قالك زعما هاد لي برودوي ديال لوريال ما بقاوش كيكتبوا فيهم في الباكاجين جديد، ما بقاش كيكتبوا فيهم سون سولفات واخا هو راه الداخل ديالو سون سولفات. بون انا ما تيقتش وما خديتش فينالمون لوريال في الشامبو. خديت هذا سميتو كاربون. الوغ هذا في لا تيكستور ديالو الي نوار سميتو كاربون. il est bien. بون كيغسل ليا شعري وصافي. و بوغ لو سوان دي ميلون خديت هذا ديال لوريال. هذا واعر بزاف بزاف. هذا مكتوبه فيه سون سولفات. هذا قال لك من الباكاجين القديم غير حيت باقي ليه في المغازان وصافي. من جداد ما كيكونش مكتوبه فيهم الحاجه اللي ما شفتهاش بعيني ما كنزعمش عليها. وبغيت نبارطاجي معكم واحد النوفوتي ديال ايف روشي. هادو اللي قال لك نورمالمون كيدوز لك هذا الي بلو كونسونطري كو هذاك القرعات الكبار و بلو شير كو القرعات الكبار. علاش؟ باسكو لي كونسونطري وكيقدر يدوز لك غير اون بوتيت غوت كديري بها اون دوش. جاتني لا علاقه لا علاقه لا علاقه. زعما جاني بحال ان جيل دوش نورمال. ما كايناش ديك زعما كديري قطيره باش كدوشي به كامل. فريمون كندير باش كيرغوي ليا. بون جي ريغريتي دو لافوار اشتي هذا لو بتي فورما ولا هذا لو فورما فواياج سي اون بو دير. جو بريفير ناخذ الكبير غيبقى ليا بزاف و موان شير كو هذا باسكو كنستعمل لا ميم كونتيتي باش كتعطيني ديك لا موس اللي بغيت. فوالا هادو هما البرودوي اللي بغيت نبارطاجي معكم. هادشي اللي كاين صافي. هادشي اللي خديت فريمون بوغ حيت كانوا خاصني غير دي بتي تروك هكا لو فواياج. دونك نوجد راسي ونرجع معكم. جو دي تو تالور. فوالا المكياج اللي درت ما غاديش يبان لكم باسكو الاضاءه على قد الحال. عرفت واش ندير هاد الموضوع ولا نخلي شعري هكا. نخلي شعري عادي. خليها عادي صافي. حنا توجدنا نمشيو نخرجو نشربو قهيوه ونضربو دويره في جامع الفنا. كيكون دابا شويه عامر غنهرسو هكا الغبتين ديال هاد لاجورني كامله اللي دوزناها في لوطيل بريسك وصافي. هادشي اللي كاين. اسمحوا لي افون جو لي بارطاجي معكم واحد لي دو برودوي اللي كنت شريتهم نسيت ما بارطاجيتهمش معكم. اول حاجه هو هاد لو فون دو تان ديال بيس. هادشي فوكس. فوالا هذا
خديته ب99 درهم وواعر بزاف بزاف بزاف. بالنسبه للصيف il est très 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 léger, il couvre très très bien وجاني مع لا تانت parfait. On dirait pas des fond de teint, juste انني كنديرو il couvre donc les imperfections اللي كيبانو صغيورين شي شويه. alors هذا في لا تانت 06 natural tan. voilà هذا خديته من عند فيرجين. ثاني حاجه خديت هي هاد الماسكارا، هادي راكم ديجا عارفينها تو الموند اون بارل. هادي خديتها ب 35 درهم من عند لا مارك ايسونس وتا هي من عند فيرجين. حتى هي زوينه بزاف بزاف بور لي ستيل. جيسبر يكون كيبان لكم. الوغ كانت هادي الزرقاء، خديت دابا لا روز اي لا روز حسن من الزرقاء بزاف و لو رابور كاليتي بري ديالها راه سا انكرويابل. 35 درهم بوغ ان ماسكارا بحال هذا واعر بزاف. ها هو لو بانسو ديالها داير بحال هكا. المهم فريمون كتهز لكم الشفيرات زوينين. صافي سي تو سكو جو فولي فو دير. دابا ا توت الوغ ديال بصح. اليوم نهار الرابع الوغ يلا فقنا فطرنا مشينا درنا شي شويه ديال الكارديو شويه ديال لي زابدو. دونك مشينا لا صال دو جيم. ما ديتكمش معايا باسكو قلت غتبقى تعاود نفس الحاجه سا سيغ ريان. فوالا ودابا غادي نمشيو. يلاه دوجت دونك شعري باقي فازو غنمشيو نحطو دابا لا بيسين ونتغداو. وفوالا اليوم كاين واحد لا سواري في لوطيل، سواري شعبيه مازال ما عرفناش واش on va participer ولا لا. المهم اي حاجه درناها راه غتكونوا معنا ان شاء الله. المهم بور لو مومون جانا المود ديال الصهد il fait 40 ولا 41 فدرجه الحراره. تشوفوني كنقاس شعري بزاف باسكو بغيت ينشف شويه باش نتغدى حيت باقي كيتقطع. فوالا دونك نمشيو نتغداو في لا بيسين وندوزو اون ابريميدي بيسين ديتونط عاديه. اليوم صراحه هاد المره درنا غير لا ديتونط، ما غاديش نعطيو راسنا بزاف ديال الجهد، نسرحو شويه شويه السبور شويه ديال الراحه لا ناتاسيون اوسي وناكلو مزيان باش نرجعو الليل مزيان مزيان. دونك اليوم نهار اليوم الجمعه. فوالا كنت السبت غدا غادي يكون لو ديبار ديالنا ان شاء الله. دونك اون فا بروفيتي. الا بارتيسيبينا لا سواري طون ميو، ما بارتيسيبيناش لا سواري بون حنا نشوفو لا ميزون بلاص بعدا كي غتكون. الا باننا داكشي اتيرون سافو لا بين راه غادي نشاركو في لا سواري، سينو غنشوفو ان اوتر بوين ايور. وهادشي اللي كاين. دونك نتوما معنا في هذا النهار. الا كانت حاجه اكسبسيونيل غنديكم معايا سي سور. صباح الخير. الوغ اليوم سي نهار الاخر الرابع ولا الخامس والله ما بقيت شاده الحساب. واليوم سي لو ديبار ان شاء الله. دونك ما صورتلكمش البارح باسكو نا با بارتيسيبي فينالمون لا سواري اللي كانت في لوطيل. بان داكشي ما بون ما طربناش بزاف ودرنا فريمون خريجه خفيفه باسكو ابخي لا بيسين ضربنا بواحد النعسه حنا هكا. وعرفتي فاش كتنعسو فليسيه كتفيقوا راسكم شي شويه ثقيل. دونك مشينا خدينا اون كلاص في اوليفيري ودرنا ان بتي تور في داك لو مول اللي حداها. صافي دونك ما ليتكمش معايا باسكو سيتي با زعما شي حاجه كي تري انتريسونط ولا خصكم تعرفوها. واليوم يلاه كنجمعوا الحويجات ديالنا. دونك اليوم سي لو ديبار اي لو روتور لا رياليتي. وهادشي اللي كاين. دونك جيسبر فريمون هذا لو فلوغ يكون نال الاعجاب ديالكم. لوطيل اللي نازلين فيه سميتو وازو كيما سبق قلت لكم جو في توجور لا ريزيرفاسيون سور بوكين. لي بري كي اوغمونطيو كي بيسيو دو جور او لوندومان. دونك خصكم تبقاو قارصين على لو بري. وصافي واخا هاد لا سيزون هادي سي لا هوت سيزون دونك يكونوا شي شويه طالعين كوميم سورتو 4 ايطوال ولا 5 ايطوال. وصافي هادشي اللي كاين. دونك مراكش سيتي امبوسيبل اننا نريزيرفيو في ان اوتيل اللي ما يكونش فيه لا بيسين باسكو راه ما يمكنش تعيش التنطينات ديال الحراره. و فوالا هادشي اللي كاين. دونك ما تنساوش تابعوني على الكونت ديالي ديال انستغرام اللي غنحط فيه لو ماكسيموم ديال لي فوتو اللي خديت هنايا ولا في الحسيمه ولا بون جو بارطاج معكم تما بزاف ديال الحوايج. جو بارطاج معكم ميم لي ستوري باش ما كنفلوغيش. دونك جو سوي سوفون في لي ستوري في انستغرام. ما تنساوش تابعوني ليه. كنبغيكم بزاف بزاف. ونتلاقاو من هنا لا فيديو الجايه ان شاء الله. جو في بلان دو بيزو. تشاو تشاو.